الفراخ بالكاري دي من اسهل الحاجات اللي ممكن تعملوا منها كمية كبيرة للعزومات، وبيبقى شكلها حلو جدا وطعمها تحفة. يعني انا بعملها كتير سواء في عزومة او لا. والرز الملون اللي عملته جنبها ده برضو ممكن يتعمل جنب اي اكل هندي تاني او حتى عربي. الكمية دي كانت كوباية كبيرة رز بسمتي، غسلتها الأول بالمية بس بالراحة، يعني كنت بقلب الرز في المية كده بعدين أصفيه. عملت الحركة دي 3 أو 4 مرات لحد ما المية بتاعت الرز بقى لونها كويس مش مليان نشا. غطيت بعد كده الرز بالمية وسبته منقوع فيها نص ساعة. بعد النص ساعة غليت مية في حلة وحطيت فيها معلقتين صغيرين ملح، وحوالي معلقة صغيرة فلفل اسود سليم، وورقتين لورل، وخمس حبهانات، وخمس قرنفلات، ونص عود قرفة، ولو عندكم نجمة ينسون واحدة. لو التوابل دي مش عندكم السليم منها اصلا ممكن تحطوا من ربع لنص معلقة صغيرة من المطحون من كل نوع، بس ده هيغير لون الرز شوية. حطيت عليهم الرز بعد ما صفيته كويس من المية اللي اتنقع فيها، وخليت النار هادية على الرز اللي هو اقل درجة حرارة تخلي المية تغلي غليان بسيط كده. طريقة التسوية دي مش بتاخد وقت طويل خالص، بعد 5 دقايق ابدأوا دوقوا الرز شوفوه استوى ولا لأ. أنا استوى معايا بعد 10 دقايق. بعرف إنه استوى بإن أدوقه أو أدوس على واحدة بصباعي كده أشوفها هتتهري بسهولة ولا لأ. لما استوى صفيت الرز في مصفى أضيق من بتاعة المكرونة عشان ما يقعش منها، ممكن في الخطوة دي تحتاجوا حد يمسك المصفى. بس هتقول في الفيديو لا ساعد. هدى ساعدتني في الحتة دي. بعد ما صفيته نقلته في طبق، وزي ما انتوا شايفين طريقة التسوية دي طلعته مفلفل من غير سمنة ولا أي حاجة. وعشان ألونه بقى استخدمت نص معلقة صغيرة بودرة زعفران أو صفار زعفران وقلبتها في مية مغلية ودلقتها على شكل خطوط كده على الرز. وعملت نفس الحركة بالكركم، ده هيدي لون وطعم كمان، بس ما حطيتش الكركم مع التوابل اللي استوى فيها الرز عشان بيبوظ الحلل، خلوا بالكم. سبت الرز شوية يشرب اللون وبدأت أعمل الفراخ. هحتاج اقطع بصلة كبيرة حتت صغيرة كده، اكيد شفتوا الطباخين الهنود اللي بيقطعوا بصل كتير في الشارع بسرعة جدا، بس احنا في البيت مش محتاجين السرعة دي عشان ما نتعورش. كده كده كل اللي هنقطعه هو بصلة واحدة، ممكن تبشروها في الكب اصلا بس انا مش بحب اكتر المواعين. وانا استخدمت نص كيلو صدور فراخ مخلية، ممكن تستخدموا اوراق مخلية عادي بس بتاخد مدة سوا مختلفة شوية، وسواء وراك او صدور قطعوها مكعبات صغيرة. بعد كده سيحت معلقتين سمنة في طاسة على نار بين العالية والمتوسطة، وحطيت فيها البصلة اللي بشرتها، وهرست عليها فصين توم، وبشرت قد التوم جنزبيل فريش، بس ممكن تستخدموا بدلها رشة من الجنزبيل المجفف أو نص معلقة صغيرة من معجون الجنزبيل. كمان حطيت عليهم معلقة كبيرة مليانة معجون طماطم، وقلبت الميكس ده دقيقتين أو 3 دقايق لحد ما ريحة الطماطم النية راحت من الصلصة والبصل بدأ يطرى. حطيت هنا الفراخ اللي قطعتها وعليها معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة فلفل اسود، ومعلقتين صغيرين كاري، وقلبت لحد ما المكونات اختلطت كويس والفراخ استوت من بره بس. حطيت عليها بعد كده ميه مغليه كفايه تغطي بيز الطاسه من تحت بس، ووطيت النار وغطيت الطاسه وسبت الفراخ تستوي على نار هاديه 5 دقايق. المفروض بعد ال5 دقايق دول احط كريمه كاشو او لبن جوز هند، بس انا حطيت اللي سهل نلاقيه في مصر في السوبر ماركت وهو الكوكينج كريم او كريمه الطهي، من نص كوبايه لكوبايه كفايه على الكميه دي. بعد ما قلبتهم حسيت ان الصوص اخف من ما انا بحبه، فشلت الفراخ من الطاسه عشان ما تستويش زياده عن اللزوم، وفضلت اقلب في الصوص لحد ما تقل ووصل لاخف شويه من القوام اللي انا عايزه. بعدين رجعت فيه الفراخ وسبتها تغلي فيه 5 دقايق كمان، وكده بقت تمام قوي. شلتها من على النار وجبت الرز اللي كنت عامله من الاول وقلبته بقى في بعضه. هنا الرز اللي اتلون بالكركم والزعفران هيختلط بالرز اللي فضل ابيض ويبقى شكلهم تحفه كده. حطيت عليه الفراخ بالصوص بتاعها عشان يشرب منه وعشان يتقدموا في نفس الطبق. ده غير ان الصوص بيدي طعم رهيب للرز، يعني ممكن اصلا كنت عملت رز ابيض من غير اي توابل وكان هيبقى حلو برضه، بس انا بحب الرز ده جدا. وممكن وانا بسلق الرز كنت حطيت التوابل في مصفى، بس انا حبيت اسيبهم متقلبين فيه كده زي المطاعم الهندي، وكل واحد ونصيبه بقى لو جه في بقه قرنفل او حبهان. المهم جربوها وقولوا لي رايكم. ولو لسه بتتفرجوا لحد النقطه دي في الفيديو، شكرا جدا عشان بتتفرجوا للاخر.